بعد وصفة الشكرلمة هاي ما أقبل أي وحدة تقول ما أعرف أسويها. يا باش حياكم شيف مها وياكم. بالعراق الشيء الأساسي عندنا هو الكليجة، والثانوي هو الشكرلمة، اللي يحب خليه يسويها. خلي نقول بسم الله ونبدي نسويها. بالبداية عندي كوب شكر مطحون، لازم شكر مطحون، شكر اعتيادي تطحنونه بالطاحونة، وأضيف عليه كوب كامل دهن نباتي. أخلطه بهذا الشكل ويا بعض لحد ما يمتزج تماما ويتغير القوام ماله. ضفت فانيلا، واللي يحب يضيف بيكنج باودر أو يضيف هيل بدل الفانيلا يصير، لكن أني ما ضفت. وضفت عليه الطحين. طبعا الطحين يختلف من نوع لآخر، مرات يحتاج أكثر مرات يحتاج أقل. تضيفون طحين لحد ما تصير عندكم عجينة بهذا الشكل ومتماسكة، وتكون لا رملية ولا معجنة، بهذا الشكل متماسكة. تخلوها بالثلاجة فت 5 دقائق لحد ما تبرد. الشكل التقليدي هو الدوائر، وتضيفون عليها أي مكسرات يعجبكم. طبعا الفرن مشتغل، بس جوا يكون فرن حار، ما ياخذ تقريبا وقت 5 إلى 6 دقائق بهذا الحدود، والفوق ما تشوونها. بالعافية علي يسويها. أريد تعليق حلو مثلكم، لايك ومتابعة، وباي باي. انتظروني بوصفات جاية.